هنشرح مع بعض دلوقتي الجزء البسيط اللي عامل لكم مشكلة بتاع ال sum of minimum term وال product of maximum term. لو عندنا function f بتساوي summation of 1 و3 و5 و7. sum of minimum term الترمات دي هي اللي بتخلي الفانكشن بواحد، تمام؟ بيساويها ايه؟ البرودكت اوف ماكسيمم تيرم اللي هي بتخلي الفانكشن بزيرو، اللي هي الترمات اللي باقية من دول الصفر والاتنين والأربعة والستة، بافتراض ان دول 3 فاريبل يبقى عندي 8 ترمات من صفر لحد 7. لما اجيب الكومبلمنت، يعني كده الاف ليها صورتين، ليها الصورة بتاعت البرودكت، ليها الصورة بتاعت السمشن اوف مينيمم تيرم والبرودكت اوف ماكسيمم تيرم. لما هاجي اجيب الاف داش هيبقى برضو عندي صورتين، الصورتين دول ايه هما؟ summation of minimum term و product of maximum term. طيب البرودكت of maximum term المفروض ان هي اللي بتخلي الفانكشن بصفار، والsummation of minimum term دي بتخلي الفانكشن بصفار ودي بتخلي الفانكشن بوحايد. طيب اللي كان بيخلي الفانكشن بوحايد لما هيجي يحصل كومبلمنت هيبقى بيخلي الفانكشن بكام؟ بصفار، فيبقى الترمات دي هي اللي هتتحط هنا 1 3 5 7. واللي كان بيخلي الفانكشن بصفار لما يحصل له كومبلمنت يبقى هو اللي هيخلي الفانكشن بوحايد، اللي هو هيبقى 0 و2 و4 و6. يعني باختصار شديد لو متلخبط من الجزء ده ممكن تعتبر ان الاف داش بتساوي، هتشيل ده وتخليه باي وتشيل ده وتخليه سميشن. ده في حالة الاف داش. يعني انا كده لما جبت الاف داش للباي دي طلع الناتج عندي حاجتين، اللي هي الصورة اللي تحت دي هيطلع يا اما في شكل الباي الارقام العكس اللي فوق، يا اما في شكل السمشن وتبقى نفس الارقام.